Hi mochis annyeong, welcome back or welcome to my channel if you're new. فيديو النهارده يا جماعه هعمل فكره جديده جدا وانا متحمسه لها قوي. بس فكره الفيديو دي ما كانتش فكرتي انا، شهد على انستجرام هي اللي قالت لي الفكره دي. قالت لي ايه رايك يا فرح تبقي فيجن لمده يوم كامل؟ لو انتم مش فاهمين يعني ايه فيجن، باختصار جدا فيجن يعني ان انا ابقى نباتيه لمده يوم كامل. فعجبتني الفكره جدا فقلت خلاص هنعملها. فثانك يو سو ماتش شهد على الفكره دي. الساعه دلوقتي 10:03 ومحتاجين نفطر عشان بعد كده عايزه اروح الجيم، فعايزين نفطر دلوقتي. فانا هبقى نباتيه، وطبعا في انواع كتير من الناس النباتيين. في ناس بيقطعوا الحيوانات بس، يعني بيقطعوا مثلا فراخ لحمه والسمك، لكن ياكلوا بيض عادي، بيشربوا لبن عادي، فده كده نوع من انواع الفيجن. وفي ناس مثلا يقطعوا بس اللحمه والفراخ لكن ياكلوا سمك عادي. في بقى الفيجن او الناس النباتيين اللي هي بجد يعني هي دي الفيجن الصح. هو طبعا مفيش صح وغلط يعني، بس قصدي النوع الاساسي او اللي هو المين النباتي بقى اللي هو بيقطعوا كل المنتجات اللي هي حيوانيه او جايه من الحيوانات، يعني فراخ لحمه سمك بقى مشتقاتهم، يعني اللبن عشان هو جاي من البقرة، البيض برضو عشان جاي من الفراخ، حاجات زي كده بقى. فده اللي انا هعمله النهارده. عشان كده صراحة اللي هو ايه، انا مش مستعدة عشان انتوا عارفيني انا كل يوم بفطر بيض اصلا، دي حاجة اساسية في يومي. فده بقى الممتع في الفيديو، ان احنا هنجرب حاجات جديدة خالص وهبقى نباتية اليوم كامل ونشوف في اخر اليوم انا عاملة ازاي. فمتحمسة بصراحة، ما عملتش فيديو زي ده قبل كده. فيلا بينا تعالوا دلوقتي نروح نشوف هنفطر ايه. مش بيض ومش ميكس كراميل لانه مش هينفع برضو نشرب لبن او اي حاجة فيها لبن، انا لو اعمل ايه طيب. فهنشوف مع بعض. فيلا بينا نروح المطبخ. اوكي، للفطار بقى هناكل ايه؟ صراحة يا جماعة الاوبشن الوحيد اللي عندي او الاختيار الوحيد اللي عندي حاجة تكون نباتية هو فول. هناكل فول يا جماعة. بس بفكر كده اعمل راب ساندوتش، يعني اعمل ساندوتش كده والفه واحط فيه مثلا سلطة، بحيث برضو ان هو يكون تنوع. انا مشكلتي مع البقوليات عامة لما باكل منها كتير بتعب، فهحاول في الفيديو ده ان انا انوع برضو، لانه معروف اي حد مثلا فيجن او نباتي معظم البروتين اللي بياخده بيكون من بقوليات، فده هيتعبني واحنا مش عايزين نعمل كده. فهنبدأ بس النهاردة دلوقتي الفطار بالفول، وبعد كده في الغدا بقى هنروح نعمل شوبينج مع بعضينا ونجيب شوية حاجات. فتعالوا نعمل ساندوتش فول. ومش هشرب ميكس كراميل، فمش عارفة اشرب ايه. ممكن اشرب مية دلوقتي لحد برضو ما نشتري حاجات. فيلا نعمل الفطار مع بعض. بصوا يا جماعه والله انا مش عارفه انا هعمل ايه، بس انا جربت افتح العيش، عارفين لما يبقى مش عايز يتفتح كده فخلاص مش مشكله احنا هنسيبه كده. انا مش عارفه انا هعمل ايه بجد، يعني انا هحط كل حاجه على بعضه وخلاص. هحط السويت تشيلي صوص ده عشان انا بحبه قوي، اي حاجه بس كده تدينا طعم. معلومه انا اصلا ماليش في الفول، يعني انا لو قدام اختيارات فالفول ده هيبقى اخر اختيار فعشان ايه تعرفوا ان انا يعني مش من محبين الفول قوي، بس مش مشكله. هنحط بقى شويه فول حلوين كده عشان احنا رايحين الجيم فمحتاجين حاجه تدينا طاقه، ومعروف ان الفول يعني فيه بروتين حلو. هنحط كمية فول لطيفة. عايزة اقول لكم اصلا الفول ده انا لقيته اخر ثانية في البيت، يعني الفول ده لو ما كانش موجود انا بجد ما كنتش عارفة هفطر ايه، يعني حقيقي مش عارفة هفطر ايه. وبعدين دخلت على النت اشوف افكار حاجة نفطرها فيجن، كلها حاجات غريبة كده بيعملوها بره مش موجودة عندنا. فاللي هو ايه، الفول ده انقذني لاست منت حرفيا. اوكي اعتقد كده كفاية. بعدين عايزين نحط شوية خضرة بقى، فنحط شوية خس، نحط حبة حلوين بقى بما ان الفيجن ناس هيلثي بقى وكده، احنا كمان عايزين نبقى هيلثي مش كده؟ وده يا جماعه تخيلوا لو الموضوع ده طلع فعلا حلو للصحه، ان احنا نبقى فيجن كده لمده يومين ولا 3. هنجرب، انا بجرب اهو عشان انتوا ما تجربوش. بس هنكتر من الخضره. اوكي بعدين بقى عايزين نلفه، مش عارفه لو هما بيلفوه بطريقه معينه ولا لا، بس انا هلفه خلاص بطريقتي ما اظنش ان دي الطريقه الصح، بس مش مشكله. انا حاسه ان هو هيقع مني. اوبز بجد ايه ده عملنا الراب ساندويتش بتاعنا. بعد كده بقى هنشرب ايه يا جماعه؟ بجد هتتفاجئوا والله. هنشرب ميه يا الله، بس هحط لها تلج عشان الجو يا جماعه صعب قوي، الرطوبه كمان وحشه جدا، فهنحط شويه تلج. بس ان شاء الله في تكمله الفيديو لا نعمل بقى عصاير وكده، بس ناخد شويه ميه على الاقل عشان أنا لازم اشرب حاجه الصبح. وهذا هو فطار اليوم، راب ساندويتش فول وميه. تعالوا بقى نروح الاوضه نجرب وندوق. مساء الخير، رجعت الاوضه. بصوا عملت الساندويتش، قسمته نصين عشان يبقى اسهل يعني في الاكل. تعالوا ندوق. هو صراحه مش اختراع يعني، مش هندوق حاجه جديده،
هو سندوتش فول، بس عايزه اشوف الفول هيبقى طعمه ايه مع السبايسي صوص ده. وحطيت له في الاخر كمون وملح عشان بحب الحاجات المملحه قوي. يلا بسم الله. حلو بس مش حاسه ان السويت تشيلي صوص اللي انا حطيته ده ماشي معاه صراحه. هقيمه 7 أو 6 من 10 لان هو مش افضل حاجه يعني، مش هعمله تاني بصراحه يعني. بس هو سندوتش فول عادي يا جماعه، مش هنقعد بقى ايه نأفور نشرب ميه. جميله قوي بجد. اروح اكمل فطار ونتقابل تاني. هلو اصدقائي، لسه مخلصه دلوقتي رياضه وهروح بقى دلوقتي اشوف حاجه اجيبها او حاجات صراحه يعني للغدا وللعشاء، لانه ما عندناش حاجه في البيت فيجن يعني، فعليا حاجه فيجن كده ايه، ما يكونش ولا فيها لبن ولا يكون فيها اي حاجه حيوانيه، فاهمين قصدي، ولا منتجات البان ولا الحاجات دي خالص. فهروح دلوقتي نعمل شوبينج مع بعضينا ونشوف ممكن نجيب ايه، حاجه نتغداها وحاجه نتعشاها وحاجه في النص سناك، عشان انا بحب السناكات قوي. فهنشوف مع بعضينا، فيلا بينا. الاول صلاه الظهر. جماعة أنا عندي استفسار، امتى الكناية بقت ب7 جنيه؟ هي آخر علمي كانت ب5 يعني. يا حول الله. هنجيب 7 اب أو سبرايت عشان عايزة لما أروح أعمل موخيتو. هنجرب الكراكرز الصحية دي، سناكات صحية مفروض. يا جماعة بصوا لقيت ايه، هي دي اللي أنا كنت بكلمكم عنها، شاني اللي كانت موجودة في السعودية. بجد طعمها تحفة. بكام دي؟ 35 جنيه أوباز. جماعة هعمل لكم درينك جبار لما اروح، انتظروني. جبت حمص كمان، مشروم، وجبت خضرة عشان برضو I think ايه ده مش بتاعي ده، ماليش دعوة. عشان نشوف هنعمل ايه. نجيب برضو شوية تريز، يبقى حلو قوي كفاكهة وكده. ممكن برضو الذرة تبقى حلوة قوي مثلا للعشاء او كده. جماعة نفسي في جبنة بس مفيش حاجة هنا اصلا نباتي يعني، كله اكيد هيكون في حاجة. جماعة هجيب دول عشان عاملين عليهم عرض بس مش هاخدهم في فيديو النهارده. جماعة انا ما كنتش متخيلة ان الموضوع مأساوي قوي كده. انا بجد قلبت المكان كله على اي حاجة نباتية تتاكل، مفيش يعني. لما انا كنت في اسبانيا لا بجد الفرايتي او التنوع في الحاجات النباتية لا كان كتير. هنا مفيش اي حاجة، حتى السمبوسة بدور على سمبوسة بالخضار، كله لحمة وجبنة، كل حاجة لحمة وجبنة. مش طب لو حد عنده مثلا حساسية من اللبن يعمل ايه؟ الموضوع صعب قوي. قلبت عليه الدنيا كلها، الشيبسي اللي بالتومية والشيبسي اللي مش عارفة بسلطة الحاتي. هنجربهم مع بعض، يلا بينا. جماعة السناك دي كنت بحبها قوي زمان ورجعوها تاني، وفي منها فليفرز كتيرة قوي. كنت محتارة بين الباربيكيو والساور كريم، بس انا بحب الساور كريم، نجربها برضو. هبدل ده يا جماعة بالقديم اللي كنت جايباه في الاول خالص عشان ده بالجبنة بصراحة. ايه ده استنوا، بس ده بالجبنة، بس ده بهارات الجبنة. يا جماعة بصوا لقيت جاميز مكتوب عليها فيجن، فكر اجربها اكيد هتطلع حلوة. يا جماعة في ساور وفي مش ساور، مش عارفة اجيب ايه، انا بحب الاتنين بصراحة. يا جماعة واحنا في السكة بقى عايزين نجرب سناكات. استنى هوريهم لكم عشان انا بصراحة جعانة قوي. فتعالوا نجربهم مع بعض. جبت الاتنين دول، ده معمول من الرز ومفروض ان هو بطعم الجبنة، وده سوداني برضو بالبهارات. ده بجد يا جماعة كنت بحبه قوي وانا صغيرة. ده بالساور كريم. فتعالوا ندوق مع بعض عشان تعرفوا قد ايه يا جماعة انا لويل ومخلصة لهذا الفيديو. فيجان دي ولا مش فيجان؟ فيجان دي ولا مش فيجان؟ تعالوا نجربهم مع بعض. Welcome to the vlog. انا هقول على طول Welcome to the vlog. انتي اللي welcome to the vlog. احنا منورين قوي كده عشان جنب الشمس. تعالي نجرب السناكات دي مع بعض. يلا بينا. هو انتوا مايلين شويه بس يعني كويس ان انتوا اصلا ايه واقفين في حته. المهم تعالوا نجرب ده الاول. هو رز بس يعني تقريبا احسن من الخضار، تقريبا احسن. لا احسن من الشيبسي وكده. ده يبقى حلو قوي بقى لو حطينا عليه جبنه، يا سلام. بس انا نباتيه النهارده. اوكي بسم الله. هو بالجبنه حلو بس ما يتاكلش كده لوحده. حلو قوي يا جماعه. ما عارفه، حاسه ان هو عايز تحط له بقى ايه، يتعمل ساندوتش، فاهمه؟
بس هو صح، هو حلو عشان طعم الجبنه اللي فيه، بس عايز تحط له حاجات. يلا نجرب ده يا جماعه، بجد كنت بحبه قوي، فاكره يا هلا؟ وكان في منه اطعمه كتيره جدا جدا. كان شيبسي ديلايت، كان اسمه ديلايت صح. ده شكله، خدي بايه؟ تعالي نورينا في الفيديو. ده بالساور كريم. بسم الله. ياه حلو قوي ده، حلو قوي، 1,000,000/10، احلى من رايس كيك. صورت فيديو ووريتكم كل الحاجات دي، وفي الاخر الفيديو ما تسيبش، معرفش ليه، فهنعيده تاني. كنت بوريكم انا جبت ايه، فتعالوا بقى اوريكم تاني. جبت شويه خضره عامه بقى، خيار، كابوتشي، برضو دول شويه خضره كده، احطهم في السندوتشات او السلطه. مشروم لانه بروتين عالي جدا، بما اننا بقى مش هناخد ولا لحمه ولا سمك ولا فراخ، فده بيبقى بروتين حلو جدا، بديل يعني اللحوم. وبرضو فلفل. دول بقى هبقى افهمكم اكتر انا عايزه اعمل ايه. درينك، جبت برضو مستردة، يمكن احطها في السلطه او في السندوتشات. حمص برضو لانه عالي في البروتين، فبيدي برضو طاقه وبروتين حلو. ده ريحان، هجرب احطه مع الدرينك، مش عارفه الموضوع ده هينفع ولا لا، او هحطه في السلطه او السندوتشات، هنشوف. والشيبسي ده، وانا بصراحه جبته عشان اجربه في شورتس يعني تيك توك مش عارفه ايه، فده يعني مش لفيديو النهارده، بس هو فيجن برضو، هو نباتي يعني ما فيهوش لبن او كده، ما فيهوش حاجه. خيار القش ده بجد بعشقه، عشقي عشقي تحفه، بحبه قوي. جبت شويه كرز او كريز، شوفوا انتوا بتقولوا ايه، ما بحبوش، جبت حبه صغيرين يعني عشان مش بحبه لما بيقعد كده فتره في التلاجة، بحب اكله طازه، عشان كده جبت حبه صغيرين. قلت اجيب ذره، دي بحبها قوي بقى للعشاء كده، بتبقى طعمها حلو قوي. تورتيه عشان لو عايز اعمل عيش او كده، ده بيبقى صحي يعني، بيبقى حلو. قلت بقى ادلع نفسي في الاخر واجيب دي ساور كاندي، بس فيجن يعني، بصوا فيجن بالبنط العريض وفيها فيتامينات وبتاع، هي غاليه شويه بس طالما صحيه وفيجن وكده، فقلت خلاص تعالوا نجربها نشوف ايه نظامها، هي شكلها حلو بصراحه. فبس دي كانت كل المشتريات. تعالوا بقى نشوف دلوقتي هنتغدى ايه، لاني بصراحه جعانه جدا. اللي انا فكرت اللي انا عايزه اعمله، عايزه اعمل طبق سلطه كبير واحط فيه كميه خضره كبيره فيكون مفيد، وكمان احط فيه المشروم والحمص، يعني اعمل كده طبق سلطه كبير. فيلا بينا، خلونا بس نبتدي قوي بالمشروم عشان عايزه اعمله الاول على النار، لان دي الحاجه الوحيده اللي هتحتاج نعملها على النار. هقطع دلوقتي اول حاجه المشروم، بحط معاه بصله بيديله طعم حلو قوي، فهقطعهم واجيلكم. خلاص يا جماعه المشروم جاهز، ده هيبقى طعمه حلو قوي. دلوقتي بقى هنبدا نجهز السلطه، هعمل خضره كتير، هقطع كل حاجه واجيلكم. قررت ان انا هجربهم معاكم وخلاص بقى، بصراحه مش هعمل فيديو صغير. اول حاجه بسلطه الحاتي، ما تسالوني، مش عايزه اسئله كتيره، انا ذات نفسي ما اعرفش، بس هما كاتبين هنا جربوا مع المشويات. احنا فيجن النهارده، ما فيش مشويات، فاحنا هندوقه خلاص. ريحته محشي يا جماعه. والله شمي كده يا هلا، والله ريحته محشي. فرح ايه؟ لا يا فرح، ايه؟ شمي كده. طماطم؟ لا خلي، لسه قايله لي حالا. كزبره. طب دوقي معايا، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا خالص بجد، ممكن احطه على السلطه يعني، ممكن يدي كرانش كده. لا ما طلعش زي ريحته خالص. تعالوا نجرب التوميه، ده اللي الناس قالوا عليه يعني لطيف. ريحته توميه قوي. انا حاسه ان ده هيعجبني، ده حلو لو حطيته على السلطه. بسم الله. حلوه. التاني استغفر الله العظيم ما حدش يجيبه. ده حلو قوي، ابروفد. اوكي يا جماعه، اخيرا جهزت السلطه. بصوا بقى، حطيت فيها كابوتشي، خيار، فلفل الوان، وكزبره خضراء وجرجير، وده اللي هو خيار قش قطعته. عايزه بقى دلوقتي احط شويه مشروم، لان زي ما قلت لكم مشروم بروتين، وبصراحه طعمه يعني بيبقى حلو قوي في السلطه، فهحطه عشان مش عارفه استخدم بيد واحده واجيلكم. بصوا حطيت، لا مش هينفع احط بيك تيستي صوص، عشان قريت انا عشان تعرفوا ان انا لويل يا جماعه. كنت عايزه احط بيك تيستي صوص، كان هيديها طعم حلو قوي، بس لقيت فيه بيض. دلوقتي بحط شويه حمص. صراحه انا ماليش في الحمص قوي يعني، ان هو يتاكل كده، بحبه مثلا مع الكشري، لكن في سلطه مش عارفه، بس يعني عرفت ان هو ايه فوايده حلوه، بس مش هكتر منه برضو، ده بكليات. بصوا بقى للصوص هحط مستردة. عايزه اقول لكم يا جماعه ان انا زمان كنت استحاله، انا كترت ولا ايه مش عارفه، هي سلطه كبيره فاحنا هنكتر ايه. ما كنتش بحب المستردة، بس دلوقتي صراحه بحبها. هحطها وهعصر عليها ليمونه
خل. بصوا يا جماعه بقى هذا المنظر، حطيت زي ما قلت لكم مستردة وليمون وخل. نقلب بقى. طبعا انا مش هعرف برضه اعمل كل ده بايد واحده، بس قلت اقلب معاكم برضه. والله يا جماعه حاسه ان طعمها هيطلع حلو. اوكي قلبتها يا جماعه. بصراحه فكرت اخد كده ايه، حبه شيبسي، احط شويه كرانش كده من فوق. بصراحه بحب قوي اما اكل حاجه يكون فيها كده ايه، قرمشه. بعدين طعم التوميه عجبني قوي صراحه في الشيبسي ده، فهيديها طعم لذوذ وكرانش حلوه. السلطه جاهزه. تعالوا بقى اوريكم الدرينك اللي انا فكرت فيه. صراحه ده اختراع يعني، هجرب واشوف. ده راني بالخوخ، انا بعشق الخوخ، وفي قطع خوخ المفروض هنحط ايوه كده، وبعدين نحط عليه سبرايت. حاسه يا جماعه هيبقى جامد قوي بجد، هيبقى طعمه تحفه. هلا والله ما تشيز. اوكي معانا السلطه. ايه جايبه سبتي ليه؟ ليه قلتي هلا والله دلوقتي. هلا والله. ايه اللي هلا والله هو؟ هلا هلا هلا. تيجي ترد لو سمحت. جماعه لولو تعبانه، راقده في السرير لانها تعبانه. على فكره هو الدور ده ماشي، ناس كتير قوي هو عشان صيف جالها موضوع الصيف والاكل. بلاش يا جماعه تاكلوا من بره كتير الفتره دي. بس اهو اعمل ايه اكتر من كده؟ في شيبسي على فكره بصراحه. في شيبسي، ما انا قلت لهم عشان بس ايه كرانش كده يديها كرانشايه. استني اقلبها تاني. بس صراحه ريحتها حلوه، ريحتها بتشهي. ولما بقول بتشهي ناس تقولي انتي مصريه، ما تقوليش بتشهي، انا بقول اللي انا عايزه اقوله. بخبط في الحلل. بس يعني تعالوا يا جماعه ندوق السلطه. انا عايزه اخد من كل حاجه حاجه عشان ايه ندوق مره واحده، نعمل تيست. بس انا اصلا على فكره بحب السلطه، يعني انا ما عنديش مشكله اكل ده خالص كغدا كمان، لان انا بحب السلطه، فما عنديش مشكله نهائيا. تعالوا ندوق. بسم الله. واو، مش عارفه اشرح لكم مليون طعم في حاجه واحده. طعمها يا جماعه ممكن تجربوها، اعملوا لها ريكريشن. الناس اللي بتحب الحاجات المززه الحادقه، اوف جامده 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 يا جماعه. طعمها رائع وصحيه يمكن، بس الحاجه الوحيده اللي مش صحيه فيها الشيبسي، يعني عادي هو مش فارق قوي يعني، هو بس مديها كرانش كده. بس صراحه يا جماعه 10 من 10. لا بجد حلوه قوي، عجبتني. يعني انا دلوقتي حاليا مبسوطه، مش عارفه هقدر اخلص كل ده، بس عادي يعني ممكن نسيب حبه للعشاء، يبقى نعمل يعني مع حاجه تانية. المهم زي ما شفتوا انا عايزه اجربه قوي بصراحه، عشان كده مستعجله قوي. الراني بالسبرايت، بس انا ما حطيتش سبرايت كتير قوي. تعالوا نحط تاني كده حبه لحد ما تفور خالص. بس الراني وفي قطع كده خوخ. اوكي تعالوا ندوق. بسم الله. بس القطع تصدقوا يا جماعه مش بتطلع في الشاليمو دي، صح؟ ايه الذكاء ده؟ يبقى ممكن اشربه كده من غير الشاليمو. تحفه يا جماعه، لو سمحتوا ممكن تجربوا الحاجات دي، الدرينك ده والسلطه دي. السلطه دي لمحبين الناس اللي بتحب الحاجات المززه اللي فيها بقى ليمون كده، اوف جامده جامده. عملوا لها ريكريشن بالمشروم بكل حاجه، بجد حلوه. انا مشروم على النار، ما عملتش حاجه، حطيت زبده والمشروم والبصل بس كده، ما عملتش حاجه تانية. ده ريفريشنج قوي في الجو اللي احنا فيه ده، الجو صعب قوي بصراحه. لا انا حاليا مبسوطه. على فكره انا اصلا وانا ببدا الفيديو ده ما كنتش متفائله، قلت بجد انا هاكل ايه، يعني هاكل ايه بجد. بس الحمد لله اهو عملنا السلطه. هقعد بقى دلوقتي اكلها وانا بتفرج على المسلسل بتاعي. حاليا بتفرج على حاجتين، See you in my 19th life، عنوان طويل بس يا جماعه مسلسل رائع بجد، مسلسل حلو قوي قوي. كميه البلوت تويست في المسلسل بتتشدوا بجد بتتشدوا. وفي كينج ذا لاند. هو كينج ذا لاند صراحه يعني هو ما فيهوش دراما قوي، هو مسلسل كيوت، هو حلو بس يعني هو عادي، فاهمين يعني، مش هتحسوا اللي هو ان انتوا مشدودين قوي معاه، بس هو ممثل وممثله فظاع. المهم هاكل وابقى اجيلكوا تاني نشوف بقى هناخد سناكات ايه او هنتعشى ايه. يا جماعه هلا عايزه تدوق السلطه عشان حمستها. انا بحب السلطه اصلا. احنا بنحب السلطه، بس انا طبعا ما بحطش كل ده. يعني انا لو انا هعمل دي احط طماطم. انا ما حطيتش طماطم يا جماعه عشان مش بحب الطماطم. ده مش طماطم اصلا كمان. بس لا دي مش طماطم، ده فلفل احمر. انا مش عارفه اطلع هلا عشان هي مش لابسه الطرحه يعني، عشان بس ايه انا عارفاكوا. هي ايديها هي موجوده معانا. دوقي انا بجد لو مكانك انا مش هحط في خيار ولا هحط فلفل ولا هحط الشجر ده. الشجر هلا ما بتحبش اللي هي الخضره الكزبره بس والله الخضره اللي بحبها هي كابوتشي. طب يلا دوقي واعطيني رايك كده بصوت عالي عشان هم يسمعوا برضه. لا خدي من كل حاجه يعني. انا بدور خدي من المشروم وخدي الحمص وخدي الشيبسي على فكره مديه طعم عشان التوميه حلوه قوي. دوقي كده ايوه من كل حاجه وقولي لي. شفتي؟
فيها طعم كده مزازه حلو. مستردة. المستردة والليمون. فاكره بقى كنت بقول لك انت ما بتحبيش المستردة. زمان ما اعرفش ليه ما كنتش بحب المستردة، بس دلوقتي والله يا جماعه الانسان بيتغير. انا زمان كنت استحاله اكل مستردة، اي حاجه فيها مستردة واي حاجه فيها مشروم. سبحان الله دلوقتي عامله سلطه بالمشروم والمستردة. ايه خضره؟ خيار مخلل. صح. اشربي ميه اشربي ميه. ليه؟ خيار قشم هو بيديها بقى ايه، انا هبلع من المشروم. بيكمل مزازته يعني. بصوا دي طشت مزازه. خديها جنبك. عرفنا نريحها يا جماعه، هبقى اجي لكم ان شاء الله تاني. اوكي يا جماعه دلوقتي جه وقت السناكات. دي اللي انا اشتريتها زي ما قلت لكم، هي ساور كاندي بس فيجن. كنت جربت الماركه دي قبل كده وحاجتهم كانت حلوه قوي بصراحه، يعني عجبتني. فتعالوا نفتح ونشوف طعمها هيبقى عامل ازاي. جماعه بجد بصوا الوانهم كيوت قوي. مش عارفه ليه بحب اطلع لما اجي اكلهم كده وارصهم، ولو هاكل حبه كتير برص مثلا الاخضر مع بعض الاصفر مع بعض. مش عارفه لو انا الوحيده اللي بعمل كده ولا لا، بس يعني ما علينا. مش عارفه دي هيبقى طعمها ايه، كيوريوس قوي اعرف. دي اكيد بالبيريز، تفاح اخضر، ليمون اعتقد، وبرتقان وستروبري. فانا عايزه ادوق دي عشان بس اعرف ايه طعمها، ايه الشفافه البيضه دي. طلع ان هم اصلا يا جماعه كاتبين الاطعمه ورا، فاللي هي اللي لونها ابيض دي طلعت بالاناناس. طعمها حلو بصراحه. هقول لكم بقى ايه اللي عجبني واللي عجبنيش. اناناس حلو قوي لو انتوا بتحبوا الاناناس. دي مكتوب ان هي بالريد روزبيري، دي طعمها تحفه. برضو اللي بالتفاح جميله جدا. دي بالليمون، فانا بالنسبه لي لا يعني صعبه قوي بصراحه، ما عجبتنيش ولا هي ولا بالبرتقال. ما بحبش الحاجات اللي فيها برتقال بصراحه. ودي بالفراوله حلو قوي. فدي ودي احلى 4. 2 دول صراحة لا خالص. بس حلوة ان هي فيجن يعني، بس برضو هي يعني مش صحية. هي قدام كاتبين ناتشرالي وارتفيشلي فليفرد، فيعني هي مش صحيه قوي، بس على الاقل ما فيهاش الجيلاتين والحاجات اللي هي برضو ايه مش كويسه قوي دي. الو مساء الخير. حاسه اني في اذاعه قوي لما بحط المايك كده، بس عشان انا في المطبخ فهبعد وكده عن الكاميرا، فحابه ان الصوت يبقى كويس ليكم. المهم دلوقتي جه وقت العشاء. يعني كان نفسي اتعشى سبرينج رولز، عشان كده كنت بدور عليها بس ما لقيتش خالص. لقيت بس العجينه لكن ما لقيتش جاهزه بس وانا مثلا اقليها او كده. وبصراحه انا في الصيف انا والمطبخ مش صحاب بجد، بيبقى حر جدا ما بقدرش. فقلت انا عايزه حاجات جاهزه، بس جبت الذره دي بحبها قوي قوي قوي. ده شكلها بجد بعشقها. فدلوقتي عايزه ايه، افتحها واخد واحده. ده العيشه تقريبا بيأذن. العيشه. هاخد واحده احطها في حله هكذا واحطها على النار عشان تستوي. مع بقى الذره حابه ان انا اخد العيش التورتيه ده، بحبه جدا وبيبقى طعمه اصلا حلو قوي. فهاخد قطعه من العيش التورتيه، وكان اتبقى لي حبه من المشروم من الغدا. فبصوا بقى هعمل ايه. هحط اول حاجه مستردة على العيش. انا ممكن اوريكم احسن. اول حاجه هنبتدي بيها هنحط على نص كده عشان هنقلب النص التاني يعني. فهنحط شويه مستردة. عجبتني المستردة يا جماعه، هعتمدها تقريبا كده. بس هنحط شويه مستردة. حطيت المشروم وعايزه برضو افرده كده في العيش. هو مشروم وبصل. بحط بقى شوية خضرة لانه بجد بتديها طعم حلو قوي وبتغير طعم الساندوتش تماما يعني. فبضيف شوية كزبرة خضرة وجرجير وبس. طبقته هكذا بقى شكله عامل زي التورتيه، وهدخله التوست عشان يحمصه. متحمسه عشان ريحه الاكل حلوه بصراحه. الساندوتش خلاص خلص، طلعته من التوست واتحمص بقى كده وبقى شكله حلو قوي يا جماعه. شكله جامد جمودز. يخي كان هيقع. بسم الله. ومعانا بقى ايه الذره برضو عملتها على النار خلاص وبقت جاهزه. حاجه بقى بعملها عشان انا مش بحب اكلها الذره كده بس بصراحه، الحاجه اللي بتديها طعم بحط زبده. فناخدها كده وهي لسه سخنه، لازم تبقى سخنه. تروحوا واخدين الزبده كده، بصوا بحط الزبده كده عليها، بفضل امشيها كده وهي اصلا الزبده مش الزبده الذره سخنه. بقعد اسيحها كده عليها تديها طعم خرافي. هسيحها واحط فوقيها ملح. لا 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 يا جماعه حاجه يعني جامده. وهذا هو العشاء يا جماعه. الساندوتش انا ماسكه اللمبه في ايدي، انتوا متخيلين قد ايه؟ معلش اهم حاجه الاضاءه. الساندوتش والذره، وجبت بقى الكريز او الكرز
عصير ليمون فريش لسه معمول دلوقتي. يعني بجد يا جماعه ما اظنش ان في الو مين بيتصل دلوقتي. اول حاجه عايزه اجربها قبل ما نبتدي العشاء هو الكرز، لان بصراحه شكله حلو قوي وساقع، فاللي هو ايه انا عايزه اجربه قوي. فتعالوا نجرب. بسم الله. حلو قوي، حلو قوي قوي قوي. اديله 1,000,000/10. ده هقعد ازقزه دلوقتي. اصلا هتفرج على المسلسل الكوري بتاعي اللي هو See You in My 19th Life. جامد، مسلسل تحفه. هتفرج على حلقه 9. هو دلوقتي نازل لحد 10 بس تعالوا بقى ندوق الساندوتش ده عشان شكله بيشهي صراحه. انا عارفه ان انا مصريه وان احنا مش بنقول بيشهي، شكله حلو قوي يا جماعه. فتعالوا ندوق. بسم الله الرحمن الرحيم. حلو قوي. انتوا عارفين هو ناقصه ايه بجد؟ ناقصه جبنه. بس احنا النهارده نباتيين. هنعمل ايه يا جماعه؟ حلو قوي، لازم تجربوها. طعم الكزبره الخضراء بيفرق قوي في الاكل. اكيد هعمله تاني. ده 1,000,000/10. طعمه حلو قوي بجد. واخيرا الذره اللي بالزبده بالملح. يعني انا عارفه طعمها دي، بس تعالوا ندوق مع بعض برضو. رهيبه بجد، جميله قوي، جميله قوي قوي قوي. ناخد بقى بق من عصير الليمون عشان ساقع بصراحه. انا يا جماعه والله مبسوطه الحمد لله. ما كنتش متوقعه على فكره خالص ان الفيديو ده ممكن يمشي كويس، او ان انا الاقي حاجه اكلها. وقلت ان انا مثلا ممكن اكل وجبه او وجبتين في اليوم، لان زي ما انتم شفتوا هو للاسف ما فيش فرايتي كبير قوي لو حد عايز يبقى نباتي. طبعا في بقى زي مكرونه، بس انا قلت يعني عايزه اجرب حاجات مختلفه، يعني مش اللي هو اقعد اعمل مكرونه ورز وكده. قلت اجرب بقى حاجات جديده. فصراحه الحمد لله كل حاجه اكلتها النهارده عجبتني، ما عدا سندوتش الفول بتاع الصبح ده لا خالص. بس كل حاجه الغدا والعشاء الحمد لله كانوا تحفه، طعمهم حلو قوي. فانا مبسوطه. تعالوا اقول لكم بقى ريفيو عن كوني نباتيه اليوم كامل. صراحه يا جماعه انا حاسه انه بطني خفيفه النهارده. عارفين لما بتاكلوا كده وتحسوا ان بطنكم تقيله، او ان انتوا مش قادرين مثلا تعملوا حاجه؟ عارفين لما تقلوا قوي في الاكل وتحسوا ان انتوا عايزين تخشوا تناموا او كده؟ انا حاسه العكس، حاسه ان النهارده عندي طاقه كده، مش نايمانه، بطني خفيفه خالص، شبعانه برضو. يعني انا مش حاسه ان انا جعانه قوي او كده. فدي حاجه انا بسمع عنها ان هي حلوه ان انتوا تكونوا نباتيين. بس طبعا لازم لما تقرروا تبقوا نباتيين تشوفوا ايه مش الدايت بس، يعني الجدول اللي هتمشوا عليه، عشان لازم تاخدوا كميات معينه من البروتين من فيتامينز وكده من اكلكم. بس صراحه يعني حاسه النهارده ان انا كده خفيفه، فاهمين قصدي، ومش جعانه خالص. فصراحه الفيديو عجبني. قولوا لي لو مثلا نعمل اسبوع كامل نباتيه. مش عارفه لو هقدر اعمل دي بصراحه، بس يعني اتبسطت جدا في فيديو النهارده. وتاني تاني شاهده على الفكره الجميله دي. واتمنى ان الفيديو ده يكون عجبكم، وهشوفكم في فيديو اخر. باي باي. انيانج.